calculer AK ou appartement N. Et donc, شنو علاقتهم مع بعضياتهم؟ On remplace X par A dans l'équation. Dans l'équation هذه غادي نرمبلاسيو X par A غتولي A à la puissance N شنو كتساوي KA QA A au carré ناقص 3A زائد داك لو ريست اللي هو هذا غنرمبلاسيو X ثاني avec A. شنو إيكالا شنو قالوا هادشي كامل إيكالا إغ أ. علاش؟ حقاش ديجا هنا من حسبنا أ أو كاغي ناقص داكشي علاش كيقولوا الرياضيات ملاحظة. هاد اللعيبة هادي هي اللي حسبناها هنا. أ أو كاغي ناقص 3 أ إكس أو كاغي ناقص 3 إكس زائد جوج هي زائد جوج حقاش راه ليليمون نوتر بالنسبة لي ماتريس زعما بحال جوج فواحد. دونك هاديك إيكالا زيرو لقيناها. دونك أكا شنو كتساوي هادشي هذا بلس إغ أ. دونك هادي إيكالا زيرو كتبقى لنا غير إغ أ. دونك أكا راه حنا لقينا الإكسبرسيون ديالها هي هادي. فهمتوا؟ فهمتوا الشباب؟ دونك يعني التمرين كيبقى فقط ديال تحنزيز وصافي، يعني تحنزز مزيان وتفهم. وي لي زوطر هدى هدى فهمتي هدى؟ وي آن حسنى ليلى أحلام سهيلة سمية. لي زوطر خصني نعاودو باش داكشي عرفتك هدى، داكشي علاش قلت لك هدى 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 حقاش شفتك ساكتة باش نتخشاه. نعاودوه اونصومبل ولا تعاوديه بوحدك؟ المهم اللي بغيتو زعما نعاودو هاد سميتو ديجا ديفيزيون اوكليديان مفهومه. هدى ديفيزيون اوكليديان مفهومه. حتى انا صراحه راه عمري خدمتهم، راه بور لا بروميير فوا، ولكن كنشوف داكشي كيبان لي انه داكشي راه ساري. دونك ديفيزيون نعاودو ديفيزيون اوكليديان. دونك حنا كنعرفوا باش كنديروا لا ديفيزيون اوكليديان ديال شي حاجه باغ شي حاجه شنو خصها تعطينا. مثلا قلت لك انا دير ليا ديفيزيون اوكليديان ديال ان بولينوم باغ ان اوتر بولينوم، يعني خصها مثلا اكس كاري زائد جوج اكس زائد 3 باغ اكس ناقص جوج. مثلا شنو غادي تقولي لي انت؟ لا ديفيزيون اوكليديان خصها تكون داك اكس ناقص جوج فاكتور ديال ان اوتر بولينوم بلس ان ريست، ياك داك لو ريست حتى هو خصو يكون ان بولينوم، غير هو الدوغري ديالو خصو يكون انفيريور ستريكت انفيريور على داك اللعيبه اللي كنقسموا عليها. دابا بحال ملي كنقول لك انا 7 بغيت ندير لا ديفيزيون اوكليديان ديال 7 على 3 غتقولي لي كتساوي 3 في واحد لو نومبر زائد واحد لو ريست. داك لو ريست راه انفيريور على داك 3 واخا. دونك شنو هي 3 في 2 زائد 1 راه انفيريور على 3 سي نورمال. هنا كنهضروا على الدوغري، كنهضروا على الدوغري ديال لو ريست ديما خصو يكون انفيريور. هاد دابا هما شنو قالوا لنا خصنا نديرو لا ديفيزيون اوكليديان ديال اكس ان باغ هذا، بحال هذا هو 7 ديالنا وهذا هو 3 ديالنا. دونك لو ريست خصو يكون انفيريور على الدوغري ديال هذا اللي هو جوج. الدوغري ديال هذا اللي هو جوج لو ريست خصو يكون انفيريور ستريكت. دونك غادي يكون حقاش لا كان اكس او جوج راه يمكن نزيدو نقسموه عاوتاني داك اكس او جوج نزيدو نقسموه على هادي. اي دونك شنو دونك دابا انا نقول لك مثلا الا كانت اكس او جوج غنديرو هادي قسمه اكس او جوج. ايوا اكس او جوج تعطينا واحد في الاخر لو غير شنو غادي غيبقى لنا غير ناقص 3 اكس زائد جوج، ما غاديش يبقى اكس او جوج كامل. فهمتي؟ دونك داكشي باش لو ريست دابا لا ديفيزيون اوكليديان يفاسيكريسو هاد لا فورم ديال واحد البولينوم في هاد لو نومبر اللي كيقولوا لنا خصنا نكتبوه على هاد خصنا نقسموا عليه زائد ان ريست افيك الريست انفيريور ستريكت ا 2. سيتادير بما انه ستريكت انفيريور ا 2 غادي يكون انفيريور او ايغال ا 1.
يعني إما من ألف، هذه مفهومة حتى أنا مفهومة هدى، وي بالنسبة فهمتها. للتلازم. دونك فين كنا degré inférieur à 1 ألوغ باش نجبدو غير هُما أصلًا قالوا لنا شنو قالوا لنا بغاو لو غيست باش نجبدو لو غيست خصنا نتهناو من هاد لو تيرم هذا، خصنا نجبدو لي غاسين ديال هاد هادي، يعني لي غاسين كنحسبو الدلتا كنجبدو داك x1 و x2 كو عوضناهم هنا غادي تكون هاد لو تيرم هذا كيساوي 0 بحال كنقولو هادي إيكال 0 كنحلو ليكواسيون x كاري ناقص 3 زائد 2 إيكال 0 دونك ملي جبدنا لي غاسين شنو لقيناهم هو 1 و 2 يعني ملي كنعوضو بواحد هاد العبارة كتكون كتساوي 0 ها هي 1 أو كاري ناقص 3 زائد 2 راه كتساوي 0 دونك هاد لو تيرم هذا من ك هنا هذا غادي يطير حقاش غيولي كيساوي 0 حقاش ك x فوا 0 1 على بويسونس ان كيساوي كتساوي هي 1 وي دونك 1 égale à le reste le reste degré ديالو inférieur ou égal à 1 donc il va s'écrire sous la forme ديال ax plus b ملي كتعوض وي x بواحد حقاش نورمال كتعوض في كلشي كتعوض x بواحد كتعطيك 1 بويسونس ان ايغال هاد لو تيرم كيمشي كتبقى لك غا a زائد b دونك a زائد b ايغال اهم. 1 أيوا. هاد ليكواسيون الأولى لا غاسين الثانية هي جوج ملي حسبنا دلتا خرجوا لنا دو غاسين لا غاسين الثانية هي جوج أس جوج هي 4 ناقص 3 في جوج هي 6 زائد جوج هي 0 دونك هذا كيمشي يولي 0 كتبقى لنا هنا جوج على بويسونس ان ايغال ار دو جوج شناهي هي جوج a زائد b دونك جوج على بويسونس n إيكال جوج a زائد b ها هي جوج على بويسونس n إيكال جوج a زائد b وهنا راه ساهل أنك تجبدي أ و b من هنا راه نورمال نقول لك أنا غير ديري a إيكال 1 ناقص b وتجي تعوضيها هنا دونك جوج فاكتور ديال 1 ناقص b زائد b دونك هي جوج في واحد هي جوج في ناقص ب هي ناقص جوج ناقص جوج ب زائد ب هي ناقص ب دونك غتعطيك جوج ناقص ب إيكال جوج ان دونك ب ملي كتجيبيها لهنا وهادي كديها لهنا كتبقى لك جوج ناقص جوج ان إيكال ب حنا جبدنا ب و غادي نعوضو إيكال واحد ناقص ب دونك هي واحد ناقص هادشي هذا فهمتي فهمت. دونك حنا جبدنا لو غيس شنو كيساوي اش كيساوي لو غيس كيساوي جوج ان ناقص واحد حقاش تلقيتو هاد لا فورم اكس زائد ب زائد جوج ناقص جبدنا لا ديفيزيون اوكليديان صافي مقاده صافي. دابا خصنا نكالكوليو اكا دابا اكا دابا بانت لك اكا يمكن نعوضو هنا ا بحال ان بحال اكا حقاش ان سي اون انديس وصافي باش نعوضو هنا شنو غادي تعطينا pour x pour grand x مثلا ناخذ لا ماتريس A دونك A لا بويسونس 1 شنو كتساوي كولون ديال A حقاش x عوضناها ب A عادي فاكتور ديال A او كاري ناقص 3 A زائد 2 ياكي زائد R A مفهومة وي هي هاديك عوضنا اكس بالأ ياك عوضنا x بالA نورمال ايوا دابا انت شوفي A او كاري ناقص 3 A زائد 2 راه هي هادي اللي حسبنا قبيله A او كاري ناقص 3 A وي زائد 2 اي أس 3 جوج اي 3 حقاش اي 3 راه فاش ما ضربتيه أي ماتريس جيتي ضربتيها في اي 3 غادي تبقى نفسها يعني بحال واحد في الضرب بحال جوج في واحد هنا دونك نوتر. ديجا حنا حسبنا هادي اللي حسبناها قبيله شنو لقيناها كتساوي 0 ها هي ملي حسبنا قبيله لقيناها كتساوي 0 دونك هاد لو تيرم هذا يكون كيساوي 0 دونك كيطير كامل شنو كتبقى لينا a à la puissance n أولا a à la puissance k راه سي نورمال سو سون دي انديس إيكال r دو a راه x راه حنا عوضناها ب a وي ياكي أها نمشيو لداك لو غيس ديالنا r دو x ها شنو كيساوي دونك r دو a راه x تعوضيها ب a ياك أييه دونك ها يعني r دو a دونك a k غتكون كتساوي r دو a اللي هي جوج على بويسونس k n عوضناها ب a حقاش غير دي زانديس وصافي moins 1 fois a زائد جوج moins 2 على بويسونس k حقاش n عوضناها ب k مع اون بارل دي ماتريس ما يمكنش نخليو عدد عادي قلت لك انا قبيله